أوجاعي تغنيها العصافير. لست أدري كيف أضلت أقدامي طريقها، وبجسدي كيف تسير، حتى استقرت عظامي في حفنة نعش من أشواك ومن مسامير. مضيت أقفز فوق حواجز الليل وخلف أصابع السراب، فبئس المصير. أيا ليلة القدر متى تأتي تبددي آلامي بشرى؟ لا ظلم لا جفاء لا هجر لا هجير. وحبات من مطر على مروج خضر تهل، فتبعتني نسيما وعبير. ما زلت أسمع صدى صوتي يناديني، والشدو أنين وحنين، وفتات نبض في مزقتها الأعاصير. عله يأتي يوم تغني فيه أوجاعي كل العصافير.